السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أسماء من قناة هي. اللي لسه بيشوفنا لأول مرة ما تنسوش تعملوا سبسكرايب أو اشتراك للقناة علشان يوصلكوا كل جديد، وفي جرس صغير كده هتفعلوا الجرس عشان أي فيديو بنزله يوصلكم إشعار على طول. وما تنسوش اللايك للفيديو والشير علشان الكل يستفيد. ولو في أي أسئلة طبعا في الكومنت بتكتبوها. النهاردة ان شاء الله زي ما انتوا شايفين كده معانا ريموت كارير اوبتيماكس. طلب مني كتير في الكومنتات عايزين شرح لريموت كارير اوبتيماكس. طبعا علشان الريموت الكارير زي ما انتوا شايفين كده في زراير كتير، ف في بعض الناس مستصعباه شوية، ولكن بعد الفيديو ان شاء الله هتعرفوا تتعاملوا معاه بسهولة، وهتلاقوا ان هو سهل خالص. في البداية ده الريموت ده شكله تمام، ودي الزراير اللي فيه. اول حاجة هنا عندنا الزرار ده اللي هو الاخضر، هو باين طبعا اهو كده واضح لكم، يعني كده واضح لكم تمام. ده مكتوب عليه اون واوف، ده اللي هو بتاع التشغيل، يعني نشغل او نطفي منه تمام. والزرار اللي جنبه على طول اللي هو ده بتاع الفانة، هو مكتوب عليه فان تمام. فانا لما اشغله كده، يعني الفان ده لما اشغله الفان ده لما ادوس عليه 3 ضغطات بنلاقي السهم اتحرك في عندنا هنا لو وميد وهاي اهو، وفوق فان ده الخاص باللي هو المروحة او الفانة. فكده انا بعلي منه المروحة او بوطيها، يعني لو السهم عمل على لو يبقى كده على اول درجة المروحة، لو على ميد اللي هو درجة متوسطة، لو على هاي طبعا اللي هي الدرجة العالية. عندنا اول حاجة واهم زرار اللي هو المود، اللي هو زرار المود ده انا لما بدوس عليه ده اللي هو الزرار الخاص بالاوضاع بتاعه التكييف، النظام اللي انا عايزه امشي عليه التكييف. بمعنى ان انا هو كده النور بس ضارب، بمعنى ان دلوقتي انا لما هدوس على الزرار اللي هو المود تمام، ادي ضغطه كده هنلاقي السهم علم عند كول تمام. كول يعني انا مشغله التكييف على وضع التبريد واظبط بقى درجه الحراره تمام. اوتو في دراي ده اللي هو لو انا عايزه اشغله على الوضع الجاف. ايه هو الوضع الجاف؟ اللي هو لما يكون في الجو في نسبه رطوبه عاليه، فانا بشغل التكييف على الوضع اللي هو دراي. ده بيسحب لي اي رطوبه موجوده في الغرفه، وبيخلي يعني ما بيبقاش شغال، بيبقى شغال بس مروحه، وبيسحب لي اللي هو الرطوبه اللي موجوده في الغرفه. لو انا مش عايزه اشغل التكييف والجو فيه رطوبه وكده، فهو هيشغل المروحه وندوس على دراي، يبقى كده هو بيسحب لي الرطوبه في الغرفه، واشغل مروحه عاديه لو مش محتاجه تبريد عالي قوي، او مش محتاجه ان انا اشغل التكييف. وفي عندنا اللي هو لما ادوس ضغطه كمان اهو الزرار اللي هو مود ده تمام، اللي هو ده لما ادوس ضغطه كمان لو عمل لي على هيت يبقى كده انا مشغلاه بارد ساخن، ده للناس اللي هي شارياه بارد ساخن تمام. يبقى احنا اتفقنا ان الزرار اللي هو المود ده اللي انا بغير منه اللي هو الاوضاع بتاعه التكييف، يا اما اوتو ده ان هو التكييف بيشتغل اوتوماتيك، بيغير درجات الحرارة اوتوماتيك على حسب درجات حرارة الغرفة. في بقى اللي هو الكول اللي هو لو انا هشغله على التبريد، او دراي لو انا هشغله على الوضع الجاف، وعرفنا يعني ايه الدراي او الوضع الجاف. وفي الهيت اللي هو البارد ساخن. كده خلصنا من الاوضاع دي تمام. وفي بقى لما بدوس عليه ضغطة 5، يعني انا كده اخر ضغطة عندي هيت اللي هو بارد ساخن، اللي هو سوري الساخن. بعد كده بدوس ضغطة كمان لما يعمل لي كده السهم راح فين؟ راح عند فين اهو. يبقى كده انا شغلته مروحه بس. كده لو انا مش عايزه اشغل التكييف وعايزه اشغله مروحه بس، لما تكون درجه الحراره مش مستاهله وعايزه اشغله مروحه بس وما اسحبش في التكييف، فهدوس على الزرار هو مود اللي فيه المربع اللي هو ده، هدوس عليه هو يعني انا اول ضغطه بتجيب لي اوتو، بعد كده كول، بعد كده دراي، بعد كده هيت. خامس ضغطه بتجيب لي اللي هو الفان لو انا عايز اشغل المروحه. هيبقى الوضع كده انا مشغلاه مروحه بس. ولما ادوس على فان بقى اللي هو مكتوب عليه فان ده،
يبقى انا كده عامله المروحه على رقم 1، كده عاملاها على درجه متوسطه، كده عامله المروحه على العالي. تمام، ده كده اللي هو الوضع اللي هو لو انا مشغلاه اللي هو مروحه. بعد كده في الزراير في عندنا هنا ده التايمر. تمام، فلما بدوس عليه ضغطه كده ده كده انا مشغله. لو انا عايزه التكييف يشتغل ساعه ويطفي لوحده يبقى انا هدوس على تايمر. بعد كده الزرار اللي هو اللي تحته ده بظبط، يعني انا دوست هنا على تايمر. بعد كده بظبط بقى انا عايزه اشغله على مثلا ساعه، على ساعة ونص، على ساعتين، وهكذا. ده من الزرار اللي هو التايمر. تمام، بعد كده عندي بعد كده عندي اللي هو بعد كده عندي وبدوس هنا، سوري. بعد كده عندي اللي هو من ضمن الزراير اللي هو التربو ده. التربو ده لما بدوس عليه فانا كده لما بدوس على التربو ان انا بشغله على التبريد السريع. يعني ايه تربو؟ اللي هو ده. يعني ايه تربو؟ يعني لما اكون جايه من بره مثلا تكييف، احنا عارفين ان احنا عقبال ما بنشغله بيقعد يعني حوالي 10 دقايق عقبال لما ياخد الهواء السخن ويبرده ويرجعه الكلام ده كله. فالتربو ده بيشغله تبريد سريع، يعني بيخليه ما ياخدش وقته في ان هو لسه هيبرد، فبيبرده بسرعة. ده التربو. الوضع ده بنعمله لما نكون محتاجين التكييف ضروري ان هو يبرد، يعني مثلا جايين من بره او كده، وهو مش مستحب الوضع ده لان طبعا اغلب الناس بتبقى جايه من بره فبتقوم مشغلاه، بتبقى جاي الجو بيبقى سخن او انت بتبقى عرقان او كده وتقوم مشغله على التبريد السريع، فده كده طبعا غلط على صحتك يعني. وطبعا الوضع ده ما ينفعش نسيب عليه التكييف على طول علشان ده بيهلك الكمبريسور. تمام، الوضع اللي جنبه اللي هو الليد ده لما بندوس عليه دوسة واحدة بيطفي لي اللي هي الشاشة اللي هي بتبين لي درجة حرارة الغرفة لو انا عايزة الغيها، فبدوس ضغطة واحدة على الزرار اللي هو الليد. لو انا في نفس الزرار اللي هو بتاع الليد مكتوب عليه سيلف كلين، ده لو انا عايزة التكييف يعمل تنظيف ذاتي فبدوس ضغطة اكتر من 20 ثانية. لازم ادوس عليه اكتر من 20 ثانية، يعني حوالي 21 ثانية على الاقل، عشان الزرار ده خاص بحاجتين. احنا قلنا ان هو خاص بليد، هو مكتوب فوق ليد ان هو بيطفي لي الشاشة، او ان هو بيعمل تنظيف ذاتي، فبندوس عليه ضغطة اكتر من 20 ثانية. لكن لو هندوس عليه ضغطة صغيرة يبقى كده انا بستعمل اللي هو ان انا اطفي او اشغل الشاشة. الزرار اللي جنبه اللي هو فريش لما ادوس عليه نفس القصة، لما ادوس عليه دوسة واحدة هيعمل لي فولو مي، اللي هو بيثبت التكييف على الوضع اللي هو عليه. ده بدوس عليه دوسة واحدة، ولما بدوس عليه اكتر من 20 ثانية مكتوب تحته فريش. ففريش دي اللي هي البلازما، كده انا بشغل البلازما. يعني انا ادوس عليه اكتر من 20 ثانية هيشغل لي البلازما. بعد كده عندي اللي هو ماي مود ده اللي هو بيثبت لي الوضع بتاع التكييف ايا كان انا اخترت انهي وضع، بيثبت لي وضع التكييف. طبعا عندنا الايكو ده اللي هو الوضع الليلي، ده لو انا عايزه اشغل التكييف يشتغل اللي هو وضع ليلي، اللي هو يغير درجات الحرارة حسب درجة الحرارة الموجودة بيتأقلم معاها. ودول طبعا اللي هما الزرارين دولت اللي احنا بنزود او ننقص منهم درجات الحرارة حسب عايزين نظبط على ايه. لو هو مثلا الجو حر قوي ممكن نعمل على 24 وندوس على فان، نعمل على 24 وندوس سوري، نعمل على 24 وهندوس على فان. ممكن نخلي الفان، انا بالنسبه لي بخلي الفان على رقم 1 لان الجو بيبقى برد جدا. او ممكن اول ما تشغلوه تخلوه مثلا على المروحه، يعني هو كده على وضع التبريد. انا معلمه قدام الكول اهو، وطبعا لازم اشغل المروحه اقل حاجه ان انا اعملها على درجه 1 او على الدرجه المتوسطه او على الدرجه العاليه زي ما انا عايزه. شوفوا انتوا ايه اللي يناسبكم بتعملوها بتظبطوها معاها. بعد كده في اللي هو ماي مود دون، احنا قلنا اللي هو الاخير ده اللي هو بيثبت لي الوضع اللي عليه التكييف، بيثبتهولي. بس كده هي دي كل وفي بقى عندي هنا اللي هو اللي مكتوب عليهم سوينج دولت اهو.
ده اللي هو فوق او تحت، بيخلي السوينج اللي هو السوينج بتاع التكييف ان هو يوزع لي الهواء فوق او تحت، يخلي بيوزعه لي فوق او تحت، فبيوزع الهواء بشكل افضل بدل ما اثبته على مكان واحد. فلما بدوس على سهم ده فوق مثلا او تحت كده بيخليه ان هو يتحرك فوق او تحت. ده اللي هو الزراير اللي هي السوينج. في زرار لما بندوس عليه ضغطة واحدة بنثبته، ولما بندوس عليه ضغطة تانية بنخليه ان هو يتحرك فوق او تحت. ده اللي هو فوق او تحت، وده اللي هو شمال او يمين. تمام، ده اللي هو الريش اللي جوه بتخليها شمال او يمين، وده اللي هو فوق او تحت. بس هي دي بقى كل الزراير اللي هي الخاصة بريموت كارير اوبتي ماكس. اتمنى ان انا يكون الشرح فاتكم وشرحت لكم بطريقة مفصلة. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.